دابا ندوزو للحالة ديال la réfraction. Pour le rayon réfracté d'un milieu d'indice N1 vers un milieu d'indice N2, nous devons envisager deux cas. Deux cas. دابا عندنا الحالة ديال واحد ال rayon جاي من واحد ال milieu، جاي من واحد ال milieu اللي عنده l'indice N1، هو هذا rayon جاي من واحد ال milieu l'indice N1 غادي يدوز لواحد ال milieu ديال l'indice N2. دابا غنشوفو كيفاش حنا كنرسمو، كيفاش كنديرو الرسم. كتكون عندنا الزاوية ديال هاد ال rayon I1 معلومة، والزاويه الثانية كتكون عندي مجهوله. خاصني انا هادي نرسمها. كيفاش غندير نرسمها؟ ماشي غادي نرسمها بعشوائيه، ضروري خاص تكون عندي شي قواعد اللي كتحكمني. يلا اول حاجة اش كندير؟ Traçons le دائما بعد ديك الزاوية I1 كتكون محصورة بين 0 و pi على 2، هي هادي بين 0 و pi على 2. والحساب ديال الزاوية كيبدا من normale، ها ال normale، وكتبدا غادي بحال هكا، كتبدا الزاوية غادية وتكبر، كتكون محصورة بين 0 و pi على 2. Traçons le plan P tangent، هاد ال plan P tangent هو هذا، هو اللي كيفصل بين les milieux. Deux cercles de rayon respectifs N1 et N2. كترسم جوج ديال les cercles، جوج ديال les cercles ولا تسميو demi-cercle، بحيث ان في الحالة دابا راه كن traiter الحالة اللي كيكون فيها l'indice ديال ال milieu الثاني كبر من l'indice ديال ال milieu الاولاني. اذا هاد ال rayon N2 كبر من ال rayon N1. كنرسم قلنا جوج ديال الدوائر بالاشعه N1 و N2. زيد كندير ال normale IN، هو هذا ال normale ها هو ها، وكترسم le rayon incident. Le rayon incident هو هذا AI. دابا غندوزو دابا la géométrie. دابا منها غادي نيت غادي نجبدو النيت هاد loi de Snell Descartes، غادي نطيحو فيه وغادي يبان لكم. لاحظ معايا، غادي ن définir يو هنا des points، غن définir يو هنا des points. هنا عندي I، هنا عندي H، هنا عندي D، وهنا D prime. زيد السي IH اش كتساوي؟ هاد الزاوية IH اش كتساوي بالنسبة لهاد الزاوية I1؟ فين هي الزاوية I1؟ الزاوية I1 هي هادي، donc هي هادي، ها هي هاد I1 راه هي هادي هنايا. Donc IH اش كيمثل بالنسبة لهاد الزاوية؟ كيمثل بها، كيمثل بالنسبة ليها l'opposé، المقابل. Donc دائما المقابل l'opposé طيح في بالي ال sinus. Donc IH اش كتساوي؟ كتساوي هي هذا هو الوتر، ها هو اللي هو ID في ال sinus I1. وعاوتاني عندي هاد IH يمكن لي نكتبها عاوتاني en fonction ديال الزاوية I2. فين هي الزاوية I2؟ هاي ديك الزاوية I2 هي هادي، راه هي نفسها هي هادي، ها هي ها هي هادي. Donc ملي هي هادي، ها هي اش كيمثل بالنسبة ليها IH؟ كيمثل بالنسبة ليها l'opposé. Donc IH كتساوي هي ID prime fois sinus ديال I2. Donc كنصيب هنا جوج ديال العلاقات كيساويو بعضياتهم، اللي هي ID sinus I1 كتساوي هي ID prime sinus I2. وكنطيح في نفس العلاقة، لحقاش علاش اصلا ID، لاحظ ما ID راه هو الشعاع ديال هاد الدائرة، والشعاع ديال هاد الدائرة شكون هو؟ راه هو N1، و ID prime راه هو الشعاع ديال الدائرة الثانية. ها هي الدائرة الثانية اللي هي ID prime اللي هو N2. Donc ملي كنبغي انا نرسم كتكون عندي N1 معلومة و N2 معلومة و I1 حتى هي كتكون معلومة. Donc ملي كنرسل واحد الشعاع AI، باش نرسم الشعاع اللي غادي ينكسر ساهله، باش كنجبدها كيكون عندي هنا من هاد العلاقة ديال Snell Descartes، ها هي هادي معلومة، N1 معلومة، I1 معلومة، N2 معلومة. Donc يمكن ليا نجبد I2. Donc ملي كنجبدها كنرسمها. Donc بحال هكا كيكون الرسم. دابا ندوزو ل des remarques. Quel que soit I1 ملي كتكون محصورة بين 0 pi على 2، le rayon réfracté existe toujours et se rapproche de la normale. دائما كتكون عندي réfraction. علاش قلنا هادشي كتكون عندي réfraction؟ علاش؟ شوف معايا هنا شكون اللي كبر هنايا، N1 ولا N2؟ الحالة اللي كنتريتيو حنايا ها هي الحالة n 2 كبر من n 1. يلا ركزوا معايا هنا شوية. Donc n 2 كبيرة، donc كبيرة n 2، donc خاصها تكون مضروبة في شي حاجة صغيرة، وبما ان n 1 صغيرة donc خاصها تكون عندي شي حاجة مضروبة في شي حاجة كبيرة. دابا راه هادشي راه بحال الميزان، عندي ميزان n 1 صغيرة خاص تكون حداها شي حاجة كبيرة، n 2 كبيرة خاص تكون حداها شي حاجة صغيرة. Donc شكون الزاوية اللي غتكون كبيرة فيهم؟ واش i 1 ولا i 2؟ يلا جاوب، شكون اللي غتكون فيهم الزاوية الكبيرة؟ سهلة، بما ان في هذه الحالة n 2 قلنا كبيرة، donc الزاوية i 2 هي الصغيرة، donc i 1 هي الكبيرة. Donc هادشي علاش قلت بان 100% غتكون عندي réfraction. مهما تكبر هاد الزاوية i 1، تكبر هاد الزاوية i 1، غادي تكون هاد الزاوية ها هي i 2 باقا ما وصلاتش للحد ديالها هنا ال pi على جوج، لحقاش اعلى قيمة يمكن توصل لهاد الزاوية هي pi على جوج. ملي توصل هاد الزاوية ل pi على جوج، هاد الزاوية i 2 ما غتكونش هي وصلت ل pi على جوج، حيت الحساب ديال هاد الزاوية i 2 كيبدا من هنا. لا بلاتي، واحد الملاحظة بعدا، الزاوية i 1 و i 2 راه ما كيبداوش الحساب ديالهم ماشي من نفس البلاصة. الزاوية i 1 من هنا وكيبدا غادي داير، اما الحساب ديال الزاوية i 2 كيبدا من هنا وغادي طالع. هذه الزاوية ملي غتكبر كاملة i 2 مثلا وصلت لهنا، كتوصل لواحد الزاوية limite اللي ما يمكنش تعداها، donc كتكون عندي هنا دائما réfraction. غنشوفوا هاد الزاوية limite هاي i 2 شحال كتساوي. يمكن ليا نجبد، سهله. هاد الزاوية i 2 كتوصل لاعلى قيمة ديالها ملي كتوصل هذه ايضا لاعلى قيمة ديالها، لحقاش انا كنتحكم في i 1. Donc i 1 ملي غتوصل pi على جوج غادي نمشي نطبق انا العلاقه. اش غنعوض؟ غنعوض i 1 pi على جوج. Donc ال sinus ديال pi على جوج شحال كيساوي؟ واحد. نقسم هنا على n 1، اش غتعطيني؟ ملي هذه ولات وصلت ل pi على جوج، donc i جوج ولات هي i limite، هي الزاوية الكبيره. Donc يمكن لي نجبد هاد i limite، ها هي ساهله. Donc هي غتعطيني ال sinus، هي هادي ال sinus i l كتساوي هي n 1 على n 2 est l'angle maximum que peut faire le rayon réfracté IR avec la normale à la surface S. أعلى قيمة يمكن توصل ليها هاد الزاوية i 2 هي هذه، هي i limite، i limite اللي صبناها، ها هي هذه i limite كتساوي هي n 1 على n 2. Le rayon incident AI est alors tangent à AI. كيكون هذا مماس، هاد ال rayon AI كيكون مماس لهادي، ومثلا وهاد الاخر كيكون مثلا قريب هنا غادي بحال هكا في هاد الشكل اللي كنرسم فيه دابا، غادي هنا ما كيوصلش هو لتما. ندوزو دابا الحالة الثانية، ملي تكون عندي n 2 صغر من n 1. نجي عاوتاني ندير ال raisonnement اللي كنت كندير قبيلة. n 2 صغر من n 1، رجع العلاقة ديال سنيل ديكارت، ها هي العلاقة ديال سنيل ديكارت. قلنا n 2 صغر من n 1، donc n 2 صغيرة خاص تكون حدا شي حاجة اللي هي كبيرة، و n 1 كبيرة خاص تكون حدا شي حاجة صغيرة. Donc شكون هي الزاوية الكبيرة فيهم؟ الكبيرة فيهم هي i 2. Donc غادي نمشي نعوض انا i 2 ب pi على جوج، لحقاش اعلى قيمة يمكن توصل ليها i 2 هي pi على جوج. وغنشوف i 1 شحال ال maximum ديال هاد i 1، شحال i limite ديالها. غادي نشوفوا اصلا علاش كنجبدو حنا ديك i limite. ها هي دابا، بما اننا كنتريتيو دابا في ال réfraction، غادي نشوفوا الحالة اللي غتعدى فيها ديك i 1 i limite، اشنو غادي يطرا. ها هي، اش غادي ندير؟ غنمشي نعوض i 2 ب pi على جوج، donc غتعطيني هي n 1 sinus i l. I l راه هي i 1، donc i 1 وصلت لل maximum ديالها، كتساوي هي n 2. هاي sinus ديال pi على جوج هو n جوج. Donc l'angle limite ديال ال rayon incident هي هذه، كتكتب لها شكل sinus i l كتساوي n جوج على. N1. Donc IL كتساوي هي l'arc sinus ديال N2 على N1 وكنجبدها. دابا ندوزو لل remarque اللي هي اهم دابا. Lorsque le rayon réfracté existe, il s'écarte de la normale, on a toujours هادي باينه. هادي ال remarque الثانيه هي اللي مهمه بزاف. Pour un angle d'incidence I1 كبر من I limite, il n'y a pas de rayon réfracté. Seul subsiste le rayon réfléchi. Il y a réflexion totale de la lumière à la surface de séparation de deux milieux. On a construit ainsi un miroir parfait. ها الملاحظة اللي قلت لكم هنا، هذه هي I1. I1 غادي تبقى غادية تكبر تكبر تكبر، غتوصل لواحد I limite، بحيث انني الا تعديت هاد I limite راه ما غتبقاش عندي réfraction، ما تبقاش عندي réfraction. الا تعديت I limite هاد ال rayon ها هو ما يبقاش عندي rayon réfracté، غتولي عندي réflexion. هاد غيجي هادشي مثلا الا صيفط واحد الشعاع من هنا، ها اش غيطالي؟ غادي ينكسر، غادي ينعكس، غادي ينعكس بحال هكا، طالي réflexion، réflexion totale. داك ال rayon غادي طالي réflexion totale. Conclusion. La réflexion totale n'est possible que lors du passage de la lumière d'un milieu plus réfringent d'indice 1,1 vers un milieu moins réfringent d'indice 1,2. Donc, الظاهرة ديال réflexion totale كتطرا في الحالة هي هذه، ها هي ها ملي كيكون جاي la lumière من واحد ال milieu plus réfringent. هاد plus réfringent كتعني هي لي l'indice ديالو كبير، n1 كبير، كيكون جاي غادي داز لواحد ال milieu d'indice n2 اللي هو n2 صغر من n1. هي الحاله اللي كتكون عندي فيها réflexion totale.